هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Besmele'den başlayayım. Bu sefer bayağı zor. Nefesi şişirmen lazım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-leyli idha saja wadda'aka rabbuka wa ma qala wal-akhiratu khayrun laka min al-ula wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Osman hocam elhamdülillah. Deneyim bak. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Tabi o vers kıraatına göre okuyor. Fatiha'yı. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Yarın da şey olur. Uçur bir hocam. Ya أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمرة لذة للشاربين. Elhamdülillah. إن الذين كفروا بآياتنا
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله